تفضلي مسلماني بوز الشمبانزي ده كده على طول لحد ما تعرف قيمة بوس حسنى اللي كان بيورد لما يشوفك فرحان ومبسوط. انا فرحان ومبسوط، خليه يورد بقى. شوف انا مش داخل عليا حوار انك ناسي ده، معقوله؟ مش عارفه استوعبه يا اخي. غريب. انت سبتني ورحت بيت في حضن واحده تانية. مش قادره ابلعها هدر. يا بنت الناس والله ما اعرف حاجه على اللي انت بتقوليه ده. ايوه ما هو دي بقى في حد ذاتها حاجه تمخه. طب اعيش معاك ازاي انا وانت كل يوم بشخصيه؟ ده انا ولا كاني عايشه في فيلم. انا مش عارف انت بتتكلمي عن ايه. لا حول ولا قوه الا بالله. لا اله الا الله. اللهم طولك يا روح. حسبي الله ونعم الوكيل. طب اعمل معاه ده ايه بس يا ربي؟ اعمل لك زر. اعمل لي ضحك. المهم ترجعي تاني ووشك بشوش كده ويروح بوز الشمبانزي ده. يلا بقى يلا بقى. ايوه كده ايوه كده بقى، خلي النهار يطلع ويحلو. ايوه كده. ياه. ايوه كلني بكلمتين. فاكر بقى ولا مش فاكر؟ انا طلعت غلي كله فيها، نزلت بالجزم على دماغها. مين دي؟ ايه ده؟ مودي الحني مودي، الست علا بتاعتك اخوي. علا مراتي؟ مالها علا؟ صح، هي فين؟ وفين